عجبنيش الحال. كتلقى المناقشة ما بين الجزائري ومغربي pardonnez. الحمد لله، حنا كشعب مغربي حنا معروف عليه كنرحبوا بالناس كما كانوا. بعض الجزائريين، والله ما نكذب عليك، سبحان الله، والله ما عمري ناقشت معاه الموضوع، لا السياسة لا على البلاد. راه انا راه كنعرف هنا بعض الجزائريين، والله ما نكذب عليك، سبحان الله، والله تظريفين وفيهم المعقول، والله mais يدوزك. انا راه عاشرت جوج ديال الجزائريين. ها العامين شحال دابا في الطاليان، عامين ونص، من نهار خدمت وقف معايا واحد الجزائري، ماشي زعما كندوي على، ما عمري ناقشت معاه الموضوع، لا السياسة لا على البلاد. خدامين وكنريقلوا الامور ديالنا بقات لينا بعضياتنا، والحمد لله، شي كيعاون شي وغادا الحياه. وتلاقيت مع واحد الجزائري، سبحان الله، شحال ظريف ومتخلق ومؤدب. راه كاينين الجماهير. قال لي تزيين ما خطاتو الاولى، ولكن راه انا ما كيضرني خاطري هو انك تشوف انسان كيتساب مع خوه المسلم، الوالدين، سب الوالدين. والله يهدي ما خلق، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الصراحه، ملي كندخل مواقع التواصل الاجتماعي كنشوف بزاف ديال الفيديوهات ما كيعجبنيش الحال. كتلقى المناقشة ما بين الجزائري ومغربي، بعض الجماهير الجزائرية وبعض الجماهير المغربيه، كتلقى الجدال بيناتهم بالسب والشتم. صراحة ما كيعجبنيش الحال، مع العلم ان كتلقى كيسب لي والدي وهادي يسب لي والدي، كيضرني خاطري وحشومه هادشي. الدين ما بغ... هادشي راه ما كاينش في الدين كاع، هادشي راه ما يبغيش الله عز وجل. الكره راه اصلا قلت لك راه فتنة وحرام، نجيو في منطق راه الكره حرام، الله يهدينا حنا. ولكن الانسان باش يوصل المناقشة بالسب الوالدين والشتم فراه ما يقبلها حتى حد، فالله عز وجل والله ما يقبل، ما يبغيش هادشي. والله يهدي بعض الشباب، الله يهديهم، وحاولوا راعيو مع بعضياتكم، هذوك راه خوتكم مسلمين، وكذلك حاولوا نكونوا متحدين مع بعضياتنا. هادشي راه كيعيبوا علينا نصارى صاحبي، اليهود كيضحكوا علينا. لا، ما خصش يكون هادشي اصاحبي. الله يهديكم، الله يهديكم بعض الشباب، الله يهديكم والله. وسمحوا لي اخوت لا هضرت معكم شوية قاصح، ولكن الغالب الله، الله المستعان. انا يا كنهضر من جانب ديني، ماشي بالعاطفه حكا دوك الجزائريين ولا حكا، لا لا، كندوي بجانب ديني. هذوك راه خوتنا مسلمين، جزائري، مصري، تونسي، فلسطيني، اردني. والحمد لله، حنا كشعب مغربي حنا معروف علينا كنرحبوا بالناس كما كانوا، انصار وكنكبروا بهم، كيكبروا بهم الناس اللي في مراكش، اكادير، كيجيو السياحة في الطاليان. كاين الطاليان كيهضروا علينا مزيان، وكاين الطاليان كيهضروا علينا خايب، وكاين بعض الطاليان عارفين كاينين المغاربة الله يعمرها دار وظريفين وزوينين، وكاين بعض المغاربة اللي مخسرين الصوره. راه فين ما مشيتي كاين الزوين والخايب، الانسان يكون شوية عاقل وصافي. المهم سمحوا لي الخوت، وتحياتي لكم، الله يسهل على اي واحد يا ربي.